أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. الله مزيد فضيل. ما شاء الله. الرحمن ما شاء الله. علم القرآن. سبحان الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. سبحان الله سبحان الله. والسماء سبحان الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. سبحان الله ما شاء الله. ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبحان الله.
ما شاء الله. الذي خلق فسوى سبحان الله. والذي قدر فهدى ما شاء الله. والذي أخرج المرعى سبحان الله. ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. سرور आ गया. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. سبح اسم ربك الأعلى الله. الذي خلق فسوى سبحان الله. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما الله أكبر. قرآن जिंदाबाद. إنه يعلم الجهر وما يخفى الله. ونيسرك لليسرى صدق الله العظيم. ما شاء الله.